عليكم متتبعي امينه الشاو. اليوم كما كتشوفوا جبت لكم وصفه ديال لي ماكارون. بغيتو تعرفوا كيفاش كيتحضروا هاد لي ماكارون، تابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله يعجبكم. فرجه ممتعه. على بركه الله نبداو. اول حاجه كتشوفوا هنايا في هاد البول هادي درت 125 غرام ديال السكر حبيبات او سنيده. هي 125 غرام. ونفاص معايا الشرجم، واش كيبان لكم مزيان ولا؟ المهم هيا 125 غرام ديال السكر حبيبات سنيده. هنا كما كتشوفوا هذا كنعبروا به. هنا عبرت به 90 غرام ديال ابيض البيض، 90 غرام ديال ابيض البيض. شفتوها كنعبر بهذا هذا كنعبروا به. هي 90 غرام. غادي نصبها فوق هذيك سنيده. بسم الله على بركه الله. غنشد الباطير ديالنا وغادي نطرب هاد ابيض البيض مع 125 غرام ديال السكر حبيبات، 90 غرام ديال البيض، 90 غرام ديال بياض البيض، و125 غرام ديال السكر حبيبات. غنطربوا مزيان حتى يطلع لينا تنوليو حاصلين على شكل ديال مورينغ. انا غادي نبقى نبدا نطرب وديك الساعه نحصل على مورينغ. تلاقى معاكم. هنا ملي كتشوفوا صافي لا مورينغ باش كتعرفوها طلعات. هي هانتوما كتشوفوها هي واقفه هكا في هاد الطراب. هنا كتعرفوا لا مورينغ ديالنا راه هي صافي بارك عليها، راه هي طلعت ما شاء الله كما كتشوفوا سبحان الله كريم. دابا غادي نحطها بجنب وغادي ندوز للمرحله المواليه. من بعد ما طلعت ليا لا مورينغ ديالي وقلت لكم حطيتها على جنب، غندوزو للمرحله الثانيه اللي هي كنوجدوا فيها 125 غرام ديال السكر الثقيل او سكر كلاصي، 125 غرام. وعندنا 125 غرام ديال بودره اللوز، 125 غرام حتى هي. يعني درنا هنا 125 غرام ديال السكر حبيبات، طلعناها مع 90 غرام ديال بياض البيض على شكل مورينغ. هنا 125 غرام ديال السكر الثقيل او السكر كلاصي مع 125 غرام ديال بودره اللوز. شنو غادي نديرو دابا؟ غنشدو هاد السكر الثقيل غادي نغربلوه هو بودره اللوز، نغربلوهم مزيان مزيان مزيان. الا بغينا هاد الماكارون الفرنسي استقلينا خاص ضروري نغربلو هاد السكر الثقيل. وبالنسبه للسكر الثقيل يعني خاصو يكون جوده ممتازه، الخاص بالحلويات، ماشي اي سكر كلاصي تستعملوه في هاد الماكارون. لا، خاصكم تختاروا ذو الجوده العاليه، يعني السكر الثقيل ممتاز. كذلك الشأن بالنسبه لبودره اللوز، هي خاصها تكون مزيانه. غادي ندوز نغربلهم بزوج، ماشي مشكل الا خلطتهم، نغربلهم بزوج مزيان ونتلاقاو باش نكملوا التحضير ديالنا ديال هاد الماكارون. انا نغربلهم. هنا راني غربلت داك السكر كلاصي ديالي كامل، هو البودره ديال اللوز.
خاصهم يتغربلوا كيوليو كنحصلوا على هذا المسحوق. ها هو شفتوا كتشوفوا مسحوق ديال خليط ما بين السكر الثقيل وبودره اللوز. دابا غادي نجيب هذيك الميرانغ ديالي اللي وجدت اللي طلعت، وغادي نبدا نضيف ليها داك الخليط ما بين السكر الثقيل وبودره اللوز. ماشي ضروري نديروه على دفعات، المهم هو ان نخدموه مزيان كما كتشوفوا. كنديروها بالطريقه هذه، كنبداو نخدموه فيه حتى كندخلوا فيه ديك الكميه كامله اللي عندنا ديال السكر الثقيل مع بودره اللوز. غنبقاو ندخلوه كامل حتى نكملوا ونطلقاو باش نوريكم الكثافه في الاخر ديال هذا الخليط كيفاش كتكون، باش ندوزو ديك الساعه نحضروه. نكمل هكا نتوما شفتوا هما كينسجموا ليا. نزيد الكميه ثاني ونبقى غادا حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي ونوريكم الكثافه ديالو. هنا كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين راني دخلت فيها هذيك الكميه الكافيه ديال السكر الثقيل وبودره اللوز. كما كتشوفوا ها هي. انا بغيت جوج ديال الالوان، نتوما بغيتو ديروا هكا على هذا اللون كتخليوها هكا، بغيتي تضيفوا لها شي ملون نضيفوه لها. انا غنقسم هاد الخليط اللي عندي على جوج الكميات متساويه. واحد غادي نضيف ليه ملون موف، شفتوا، واحد غنضيف له ملون احمر، غنضيف له ملون احمر، نقادهم ونطلقهم. الكميه اللي درت ليها هذاك الملون موف ها هي خرجت ليا فيولي. ما تخافوش غير خدموها زعما اللي تقولوا غطيح لشي حاجه، ما تخافوش، هي هذه خرجت ليا لون فيولي. شديت هنا فوش غير جوطابل، درت له هذا اللي غير دائري حيت ما حاجتناش حنا بهاد المكرون يكونوا مزوقين لشي حاجه، بغيناهم غير دايرين صافي. كنصب هذاك الخليط ديالي في داك الفوش نصبوه هنا ونطلقاو. هنا شديت اللاطه ديالي اللي غندخل الفران، ها هي درت فوق منها باط ديال بور هذا ديال ورق الزبده. من الافضل ما تنيوش يكون مسرح هكا، بلا كيكون هكا مسرح حتى كنبداو نخدموا عليه الماكارون ديالنا كيكون غزال، ونخليو بحال هكا بس. دابا غادي نهز البوش ديالي، كنبدا نصب الخليط هكذا. نتوما كتحكموا في السمك، واش بغيتوهم كبار ولا غلاء ولا صغار. هذاك لو بيك، هذا الراس هذا اللي كيبان لكم هنا، راه من بعد ملي غادي يبدا يتسرحوا، هانتوما شوف غادي يتحيد داك الراس، ما غاديش يبقى. غادي نستمر تنعمر اللاطه ديالي كامله كما قلت لكم. نتوما كتحكموا في القياس اللي بغيتو، ما تخافوش راه كلها كتقاد من بعد. تمر بحال هكا كميه اللي غتهز ليا اللاطه. نتوما شفتوا راه داك لو بيك ما كيبقاش ملي كتقاد المكرونه ديالنا، ما كيبقاش هكذا. كنستمروا حتى كنكملوا اللاطه ديالي. هانتوما شفتوا اعزائي المشاهدين، هما كيتقادوا راسهم سبحان الله. بغيتو تخليوهم هكذا تخليوهم هكذا، بغيتو زينوهم. انا شي وحدين ندير فيهم هاد الحجيرات، درت لهم هاد الحجيرات هادو، شفتوا وحدين غنخليهم سامبل
بحال هكا. ما غاديش يبان لكم حتى ان شاء الله يطيبوا، غادي يبان لكم زعما بواحد الجهه هكا. هانتي كتشوفوهم كيبانوا لكم، كنسولكم والله الا كنسول فيكم جاوبوني. بحال هكا كندخلهم للفران ديالي على درجه حراره 160 يطيبوا ونتلاقاو. هذا بالنسبه لواحد النوع درت فيه واحد شويه ديال كاوكاو. هذا كاوكاو كونكاسي، ماشي اللوز كونكاسي وماشي البيستاش، كاوكاو كونكاسي. درت فيه واحد شويه ديال البودره ديال الفاني وشويه ديال الملون اخضر، وعطاني هكا على هذا الشكل هذا. ها هو، وزوقت به حتى واحد شي شويه. بالنسبه الكميه الاخرى اللي قلت لكم غندير فيها الملون احمر، كتجي على هذا الشكل حتى هي غادي نديرها في البوش ديالي وندوزها بنفس البوق وندوزهم الفران. ملي غادي يوجدوا كاملين غنتلاقاو ديك الساعه باش ندوزو المرحله التاليه والاخيره اللي هي ديال التزيين. ودابا غادي نوجد لكم هذاك الخليط اللي غادي نلصقوا به هاد لي ماكارون. بالنسبه للنوع الاحمر حتى هو كنزوق شي وحدينات اللي متوفر عندي هما كندخلهم للفران. هنا ملي جبت لي ماكارون ديالي من الفران كما قلت لكم ما خاصهمش يطيبوا بزاف، كيجيو على هذا الشكل هذا. دابا غادي نوجد هذاك لا كريم باش غادي نلاصقهم. هنا كما كتشوفوا عندي واحد الكميه ديال الشوكولاته البيضاء. هنا عندي تقريبا دوك 10 الحبات ديال الشوكولاته البيض. غادي نديرو في بان ماري يذوب، وغنزيد عليه 4 كاس ديال العسل. العسل ماشي ضروري يكون عسل حر، عسل بالسكر اللي كتحضروه ولا كتشريوه. غادي نديرو مع هاد 8 الشوكولاتات مربعين كما قلت لكم 4 كاس. يوجد ليا الكراميل ديالي. هاد الطريقه باش كنصاوب الكراميل يوجد ليا، ونتلاقاو باش نصاوبوهم نوجدوهم المرحله الاخيره. هذا هو العسل ديالي. كنت حضرت واحد النوبه، يعني ماشي شارياه، اني كنت حضرته. وهذا غادي ناخذ فيه 4 كاس. غادي نزيدو ان شاء الله على ديك الشوكولاته البيضاء من بعد ما تذوب ليا. لا كريم اللي قلت لكم صوبت او لا صوص كراميل اللي غادي نحضر نقاد بها هاد لي ماكارون. ها هي كتجي على هاد الشكل هذا. ها هي شفتوا كتجي رائعه. غنشدو مثلا واحد المكرونه نديرو فيها شي ديال لا كريم بحال هكا بحال هكا، ونزيد الاخرى هاد فيهم الحجر، ونزيد الاخرى نسقها معاها. كتجي على هاد الشكل هذا. نزيد واحده اخرى كما كتشوفوا. ها هي المكرونه ديالي. شي ديال الكراميل، بقى سخون الكراميل. نزيد مكرونه اخرى لاصقه معاها. شتي كتجي على هاد الشكل هذا. نستمر تنكمل الكميه كامله اللي عندي ونتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي ديال هاد المكرون. لي مكرون ديالنا من بعد ما طابوا زينتهم جاو على هاد الشكل هذا، جاو ما شاء الله رائعين.
كنتمنى ان الطريقه باش حضرت لكم هاد لي ماكارون تعجبكم. حتى لهنا كان هذا هو الاخر ديال الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. فرجه ممتعه والى اللقاء.